السلام عليكم ورحمة الله. سالو تو الموند، نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو اللي غنشوفوا فيها التصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال الدورة العادية 2020 ديال جهة مراكش أسفي. كيف ما كتشوفوا الامتحان هو هذا، لكن غيكونوا شي حوجات اللي ما واضحينش مزيان بخصوص النص والأسئلة. داكشي علاش عاودت الكتابة ديال النص وحتى ديال الأسئلة. الأجوبة بيان سور غنكتبوهم في هاد لا فيديو هادي ملي غنجاوبوا على كل سؤال. الحاجه الاولى اللي غنبداو بها وهي اللي كنبداو بها دائما هي القراءه ديال النص. غنحاولوا ايضا نفهموا شنو كيقول النص باش نقدروا نجاوبوا على الاسئله اللي جايين. الوغ نبداو بقراءه النص. il passèrent un mois dans cet hospice. دوزو واحد الشهر في هذاك المأوى. كانديد ne cessait de dire à كاكومبو. كانديد ما كانش تيتوقف على انه يقول كاكومبو، يعني كان تيقول باستمرار لكاكومبو. اش تيقول ليه؟ il est vrai mon ami encore une fois que le château où je suis né ne vaut pas le pays où nous sommes. قال له بصح بلي القصر فاش تزاديت وما ديرش بحال هاد لو بي هذا، يعني هاد البلاد فاش حنايا هما بيان سور كاينين في لو بي ديال دوغادو مزيان. مي وكي تيقول له ولكن enfin mademoiselle كونيغوند ني با، ولكن في اخر المطاف مادموزيل كونيغوند ما كايناش هنا. يعني واخا تكون هاد البلاد ما نعرف كاع شنو، لكن ما فيهاش كينيغوند. كينيغوند هي لا ميتريس او هي لا بيان ايمي ديالو. alors et vous avez sans doute quelques maîtresses en Europe. هو تيخاطب بيان سور كاكومبو، قال له وبلا شك غادي يكون عندك انت شي خليله ولا عشيقه في اوروب، يعني في اوروبا. si nous restons ici الا قعدنا هنايا ولا الا جلسنا هنايا الا بقينا هنايا nous n'y serons que comme les autres، ما غادي يكونوا الا بحال الاخرين. au lieu que عوض او لا في حين اذا nous retournons dans notre monde، اذا رجعنا للعالم ديالنا seulement avec فقط معياش 12 موطون، يعني 12 ديال الخرفان شارجي دو كايو ديال دورادو، محملين بلي كايو حاصه، ولا هنايا اللي غنقصدوا به هنا الاحجار الكريمه او النفيسه ديال دورادو، يعني لو بي ديال دورادو. nous serons plus riches، غادي نوليو اغنياء بزاف. que tous les rois ensemble، غنوليو اغنياء اكثر من الملوك مجموعين. nous n'aurons plus d'inquisiteurs à craindre، وما غاديش يكون عندنا مازال دي انكيزيتور اللي غنخافوا منهم، ساشون كو ديجا طردوا له هادشي طردوا له. ما غاديش يكون عندنا دي انكيزيتور اللي غنخشاوهم ولا غنخافوهم. et nous pourrons aisément reprendre mademoiselle Cunégonde، وغادي نقدروا اننا نسترجعوا مادموزيل كونيغوند. ما نساوش بلي هي تشدات او لا خداها الحكيم ديال بويناس ايرس. الوغ غادي يسترجعوها من بعد قلنا بالفلوس. هادشي باقي تيفكروا، باقي ما خرجوش. الوغ سو ديسكور بلو ا كاكومبو، هاد الخطاب هاد الهضره هادي عجبات كاكومبو، ساشون كو كونديد فاش قال هادشي هذا راه كان تيخاطب كاكومبو. الوغ on aime tant à courir à se faire valoir chez les siens، بغينا نمشيو نديبلاصا ونزربو نمشيو من هنا ونبانو عند الناس ديالنا. الناس ديالنا هنا كنقصدو بهم لي سيان هما العائله والناس اللي قراب. à faire parade de ce qu'on a vu dans ces voyages، نبينو الناس ونوريو الناس هذاك الشيء اللي شفنا في هاد الاسفار ديالنا. que les désheureux résolurent de ne plus l'être، يعني هاد الجوج اللي سعداء، كنهضروا على هاد الجوج بيان سور كانديد و كاكومبو، قرروا في نهايه المطاف باش ما يبقاوش سعداء، de ne plus l'être. et de demander leur congé à sa majesté، وباش يطلبوا la permission de quitter le pays d'Eldorado، باش يطلبوا انهم رخصه باش انهم يقدروا يغادروا البلاد. من شكون؟ من جلالته، يعني هنايا كنهضروا بيان سور على لو روا ديال هاد البلاد هادي. vous faites une sottise، هنايا سي اون بارول كتبدا بدو غيمي، كيقول لها هاد راه كديروا بالاه هادشي كدير فيه حماق. leur dit le roi، كيقول لهم le roi je sais bien que mon pays est peu de choses، انا عارف بلي البلاد ديالي ماشي شي حاجه، mais quand on n'est pas simplement quelque part، ولكن فاش كنكونوا في شي بلاصه il faut y rester، خصنا نبقاو فيها. je n'ai pas assurément le droit de retenir des étrangers، انا ما عنديش الحق باش انا ناخذ اولا نخليكم يعني بزز نخليكم هنايا في يعني نتوما كغرباء. c'est une tyrannie qui n'est ni dans nos mœurs،
هذا راه قال لي الظلم اللي ما كاينش لا في لي مœurs ديالنا ولا لي مœurs ديالنا، نقدروا نطلقوها بجوج طرق، ني دون نون لوا، وحتى في القوانين ديالنا هادشي راه ما كاينش. يعني ما غاديش نشدكم انايا، تو لي زوم سون ليبر، جميع الناس احرار. دابا لو روا هو اللي تيهضر تيقول هاد الهضره هادي، بارتي كون فو فودغي، سيروا في الوقيته اللي غتبغيو. مي لا سورتي بيان ديفيسيل، ولكن الخروج من هنا راه صعيب بزاف. Il est impossible de remonter la rivière rapide sur laquelle vous êtes arrivé par miracle. قال راه صعيب مستحيل باش انكم عاد تطلعوا يعني في هذاك النهر اللي كيجري بالزربه، اللي جيتو من خلاله، ولكن بمعجزه. et qui court sous des voûtes de rochers، واللي كيجري تحت تقوسات ديال الصخور، نقدروا نقولوا بحال هكا. لي مونطانيي كي entourent tout mon royaume، هذوك الجبال اللي دايرين بالمملكه ديالي اون 10000 بيي دو هوتور، فيهم في الارتفاع ديالهم 10000 قدم. et sont droites comme du mirail، وهما طالعين بشكل عمودي، نقدر نقولوا بحال هكا طالعين بشكل عمودي بحال السور. Ils occupent chacune en largeur un espace de plus de 10 lieues. تيهضر دابا هضر ديجا على لا هوتور، يعني الارتفاع، دابا غيهضر على لا لارجور، يعني العرض ديال هاد الجبل هادو. كل واحد فيهم، كل واحد من هاد لي مونطاني هادو، كل وحده منهم قال لي تاخذ واحد ليسباس، واحد المساحه ديال اكثر من 10 ديال لي لي هو واحد المقياس ديال المساحه ولا ديال الطول. on ne peut en descendre que par des précipices. قال لهم بلي راه ما نقدرش نهبطوا من هاد الجبال الا عن طريق او عبر الجرف. بريسيبيس هو الجرف اللي كيخلي الماء ولا كيخلي السيول في الجبال. الوغ نكملوا. cependant puisque vous voulez absolument partir، ولكن هادشي كامل ما حدكم نتوما باغيين تمشيو، je vais donner ordre aux intendants des machines. قالوا انا غادي نعطي واحد الامر للناس اللي مكلفين، يعني في البلاد ديالو اللي مكلفين بلي ماشين بالالات، دون فير اون كي بويس فو ترونسبورتي كوموديمون. قال انا غادي امر هاد الناس هاد اللي مكلفين بلي ماشين باش انه يصايبوا وحده اللي غادي تقدر تنقلكم. quand on vous aura conduit au revers des montagnes، فاش لقيتها فاش نتيوكم مورا الجبل ولا مورا الجبال، personne ne pourra vous accompagner، تا واحد ما غاديش يقدر يمشي معكم. علاش؟ car mes sujets ont fait vœu. هنايا الباقي الملك هو تيهضر تيقول حيت mes sujets يعني الناس اللي تحت الامره ديالو، مأمورين ديالو، ont fait vœu de ne jamais sortir de leur enceinte. هما قطعوا واحد العهد او لا واحد النذر باش انهم ما عمرهم يخرجوا مورا هذاك السور. ils ont trop sages pour rendre leur vœu، وهما حكماء وعقلاء بزاف باش انهم يكسروا او لا يرجعوا على هذا الوعد هذا ولا هذا العهد. نكملوا لا ليكتور. alors demandez-moi d'ailleurs tout ce qu'il vous plaira، قولوا لي كاع داكشي اللي عجبكم، داكشي اللي بغيتو. nous nous demandons، هنا سي نوفيل بارول كتبدا بان تيغي. alors nous nous demandons à votre majesté، dit Kakambo، كيقول كاكومبو، que quelques moutons chargés de vivre. كيقول له كاكومبو حنا ما كنطلبوا من جلالتك الا بعض الخرفان معمرين باللي فيفغ، يعني الماكله، الطعام، الاكل الى اخره. دو كايو، هنا قلنا الحصى، نقدر نعنيو بها ايضا هنايا دوك الاحجار النفيسه ديال هذيك البلاد. اي دو لابو دو بيي، وحتى من هذيك الغبره ولا التراب ديال هذيك البلاد، يعني لو بي ديال دوغادو. لو روا الملك ضحك وتيقول هنا سي لا بارول ديالو entre deux guillemets، je ne conçois pas dit-il، انا ما كنفهمش ولا ما عرفتش انايا quel goût vos gens d'Europe ont pour notre bout jaune. تيقول له ما عرفتش انا كيفاش نتوما الناس ديالكم ديال اوروب، يعني كيهضر على لي اوروبيان، عندكم هاد كتبغيو بزاف هاد نوتر بو جون، هو لا بو جون هنايا، التراب الصفر هنا كيقصد به بيان سور الذهب، فهمنا. ولكن تيقول مي emportez-en tant que vous voudrez، خذوا من هذاك الشيء اللي بغيتو. et grand bien vous fasse، الحاجه زوينه المزيان غيدار لكم. هادشي اللي كاين في التكست، نتمنى نكون مفهوم مزيان. غادي ندوزو l'étude du texte. La première question في l'étude du texte هي recopier
et compléter le tableau suivant. Alors, ce qu'on nous demande ici, c'est de recopier et de compléter le tableau. هنا عندنا واحد الطابلو غنقلوه وغادي نعمرو. شنو كاين في هذا الطابلو هذا؟ اولا كاين لو نون دو لوتور، لوتور ديال اش ديال هذا النص هذا. حنا عارفين النص بيان سور تيدوي على كانديد، وهذا راه تخاد من كانديد. الوغ لو نون دو لوتور هنايا سي فولتير تو سامبلومون. وكيف كنقول دائما الا قدرت انني نكتب هذا نكتب السميه كامله ديال لوتور مزيان، فرانسوا ماري اغوي، مزيان. بغيت نكتب غير فولتير اللي عارفها ونقدر نكتبها بدون مشاكل غيكون احسن. فهمنا؟ الوغ غندوزو دابا لو تيتر دو لوفر، يعني العنوان ديال المؤلف مناش تخاد هذا النص هذا. سي بيان سور كانديد، نقدروا نكتبوا كانديد بوحدها ونقدر نزيدو لها او لوبتيميزم. سي بون، نقدر نزيدو لها او لوبتيميزم. Le genre littéraire de l'œuvre, le genre littéraire de l'œuvre, c'est tout simplement un conte philosophique. Alors, conte philosophique. C'est bon. Le siècle de la publication, on a de l'balafa comme ça. ماشي la date ولكن le siècle. عوض تعطي السنة غادي تعطي دابا القرن. فهمنا؟ Tout simplement هنايا c'est le 18e siècle. قدرتي تكتبوا بلي شوف رومان مزيان، باش تكتبوا بحال هكا كتبوا بحال هكا ما كاينش مشكل. الوغ لو 18e siècle. نقدروا نزيدوا لهنايا واحد لو او، سي بون، او لا ام 18e. سي بون. ندوزو دابا لا كيسيون كي سوي. لا كيسيون 2 كتقول لنا parmi les événements suivants، يعني من بين هاد الاحداث un a eu lieu avant، واحد وقع قبل avant ce texte. وانا خديت لكم دائما كيف ما هما كتبوا لكم في الاسئله مثلا لي شوز اللي هما اونغرا خليتهم اونغرا، الكلمات اللي هما مضغوطين خليتهم دائما مضغوطين. وهذه حاجه زوينه كيديروها في ليكزامان بيسكو دائما تيعاونوكم وكينبهوكم لشي حويجات تردوا لهم البال. هنايا تختار غير واحد من بين هاد الثلاثه هادو وفين قبل افون. فهمنا؟ الوغ هنا شنو واقع؟ عارفين بيان سور بلي هادو داروا يعني قريبا الوقيته فاش بغاو يخرجوا، فاش عندهم النيه باش يخرجوا من لو بي ديال دوغادو. الوغ شنو كانوا قبل منها؟ واش كانديد اي كاكومبو سو سون تونشفي دو بي دي زوريون؟ واش كانديد وكاكومبو هربوا من هذيك البلاد ديال لي زوريون؟ عرفنا شنو وقع لهم. كانديد كان قتل واحد جوج قروده كانوا تابعين جوج عيالات كيستسحب لهم بلي هما في خطر وبينقذهم، صدقهما قاتل العشاق ديالهم. واش يعني ب volé par un négociant hollandais، Candide s'embarque pour l'Europe accompagné du philosophe Martin. واش لقيتها فاش تعرض للسرقه من طرف واحد قلنا داك السيد اللي كان بينقلو فوق الباطو دالو فلوسو ما داش، ومن بعدها غير ركب فوق واحد الباطو واحد اخر مع شخص واحد اخر في اوروبا مع فيلوزوف مارتن. الوغ اذا وحده في هادو نزيدو الثالثه نشوفوا شنو كتقول. كانديد épouse Cunégonde، كانديد كيتزوج بكونيغوند كي ديفونو اللي ولات، انا كنهضروا على كونيغوند افروزمون لاد اللي ولات خايبه بزاف مالغري لو ريفو دو سون فرير، رغم يعني رغم ان خوها ما قبلش هذه المساله هذه، رفض المساله هذه. انه وحده من هادو كنشوفوا بلي هذه بعدا كاينه في النهايه امتى غيتزوج كانديد بكونيغوند في النهايه، وحنا ماشي في النهايه. هنا امتى غيتعرض اصلا كانديد لهاد السرقه هذه بلي غيخرج من لو بي دو غادو، اصلا ملي غادي يخرج بالفلوس هو باقي ما عندوش فلوس، باقي في لو بي دو غادو، باقي ما خرجش بهم باش انه يتعرض للسرقه، يعني باش الابتزاز الى اخره. فهمنا؟ الوغ لا ريبونس كوريكت هي هذه. لا ريبونس كوريكت هي لا ريبونس ا. C'est bon. La question qui suit, c'est la question 3. En vous référant au texte, on t'a dit ترجع للتكست répondez عاوتاني هنا par vrai ou faux. هما حاطينهم هنايا مكتوبين اونغرا باش ترد البال اللي بيجاوب بيه راه vrai ولا faux. Devant يعني قدام chacune des affirmations suivantes. هنا des phrases ولا des affirmations قدام كل واحده فيها تقول لنا واش صحيحه ولا خاطئه. Alors Cunégonde est présente avec Candide et Cacambo à l'Eldorado. وهما في البي ديلدورادو كونيغوند كانت معاهم، كانت حاضره معاهم. بكل بساطه لا ما كانتش معاهم، حيت كون كانت معاهم ما غاديش يخرجوا يقلبوا عليها. وهو كانديد كيقول
هاد البلاد مزيان وهذا ولكن مالوغوزمون ما فيهاش كونيغوند يعني العشيقه ديالو. ندوزو لبي. l'Eldorado est un pays caractérisé par le luxe. l'Eldorado واحد البلاد اللي كان متميز بلو لوكس. واش هادشي بصح؟ وي بصح. الوغ غادي نكتبو هنايا vrai. ندوزو la question l'affirmation suivante malheureusement je m'lasqين c'est كتقول la vie dans ce pays est basée sur des valeurs comme le travail et la liberté. الحياة في هاد البلاد يعني كتقوم على كتبازا على القيم، على قيم بحال بحال الخدمة وبحال الحرية. وي سي فري. alors نكتبو vrai. Bien. Un dessous, le le roi refuse d'accéder à la demande de Kakambo à la fin du texte. Kakambo كان طلب في النهاية ديال النص واحد الطلب معين، وهنا كيقول لك بلي كاكومبو رفض بلي لو روا رفض الطلب ديال كاكومبو. واش بصح؟ لا خطأ. بالعكس هو قبل الطلب ديالهم، بالعكس هو جهزهم باش يخرجوا من هذاك لو بي. الوغ هنايا سي فو. En dessous, la question qui suit, la question 4, ils ont trop sages pour rendre leur vœu. هنايا هو تيقول هما حكماء وعقلاء بزاف باش انهما يتراجعوا على داك او يرجعوا على داك الوعد اللي قطعوه ولا داك العهد اللي قطعوه ولا داك النذر. لو برونون بيرسونيل هذا لي سولينيي dans cette phrase employée dans l'avant-dernier paragraphe du texte. حنا عارفين ديجا المستعمل على من كاين تيعود بكل بساطه شنو كيغومبلاسي لنا، حيت الضمائر المنفصله راه كتغومبلاص دائما شي واحد. ملي كنقول هما شكون كنقصدو بهما؟ واش كانديد وكاكومبو هو اصلا تيدوي مع كانديد او كاكومبو، واش يقول لهم هما؟ وبالتالي هذا الجواب هذا من هنا كنقول لكم خطا. غندوزو لبي. لو روا ديل دورادو اي سيزوت يعني الملك وهذوك الضيوف ديالو. يعني ما يمكنش هو داوي اصلا، ما غاديش يقول على راسو هذوك اللي معاه يقول عليهم إيه، ما يمكنش. لي سوجي دو روا ديل دورادو وي كيهضر على الناس ديالو هذوك اللي تحت الامره ديالو هما اللي داوي عليهم، وقبل منها هما اللي مذكورين اصلا. لي زانتوندون دي ماشين هذوك اللي مكلفين بالالات لا. ولا ديجا لا ريبونس كوريكت هي هذه. الوغ لا ريبونس كوريكت هي سي. الا كنتي اختاريتي سي راه هي الجواب صحيح. ندوزو لا كيسيون كي سوي. alors 5 relisez le dernier paragraphe de cet extrait. يقول لك عاود قرا هذاك الباراغراف الاخير مزيان، الاحسن لواحد انه يعاود يرجع له، واخا قرا يعاود يرجع يقرا. puis répondez aux questions suivantes. وموراها جاوبنا على هاد لا كيسيون هادو. فهمنا؟ en réponse à la demande de Kakambo هو كيجاوب على الطلب ديال كاكومبو. la réaction du roi d'Eldorado est-elle favorable ou défavorable؟ فاش كان تيجاوب على الطلب ما نساوش بلي الطلب ديال كاكومبو كان هو انه طلب منه باش يجهزوهم بخرفان اللي غيجرهم وما عرفت بالذهب لا ريبونس يعني الجواب على هذا الرد ديالو على هذا الطلب هذا واش كان فافورابل او لا ديفافورابل، فالوريزون ولا ديفالوريزون. سي بون. alors هاد لا رياكسيون هادي اسكو لي فافورابل ديفافورابل فالوريزونت ولا ديفالوريزونت، هادشي اللي نجاوبوا عليه هنايا. كان الرد ديالو بيان سور كان الرد ديالو مزيان. alors c'est favorable. favorable. c'est bon. وحده من جوج. غندوز دابا لبي. الشق الثاني من السؤال تيقولنا justifier votre réponse par un énoncé tiré du texte. غنمشيو نجبدوا واحد الجمله واحد الكلام من النص ونحطوه هنايا. فهمنا؟ نرجعوا للنص ناكدوا الهضره ديالنا يعني في النص على هادشي اللي قلنا في لو ديرنيير باراغراف. الوغ هنا لا دوموند ديال كاكومبو داوي كاكومبو تيطلب منه كاع لي موطون شارجي دو فيفر ايتترا. لو روا ملي غيجاوبو يقول لي جو نو كونسوا با، ولكن في الاخر يقول لي مي امبورتي الهضره ديالو امبورتيزون
tant que vous voudrez خذوا من هذاك الشيء اللي بغيتو. نقدر ناخذوا هذه الجمله هذه اولا هذه الجمله هذه ولا هي كلها، يعني هذه الجمله كامله. فهمنا؟ الوغ ناخذوا هذه الجمله هذه هنا وصلنا هنا بالضبط. الوغ نعطيو لا ريبونس ديالنا. سي بون، هادي هي لا ريبونس. ندوزو لا كيسيون 6. vous faites une sottise، هادشي كديروا حماق ولا شي حاجه بحال هكا. leur dit le roi، قال لهم le roi. cet énoncé signifie، هاد الكلام هذا كيعني vous avez tout à fait raison d'agir ainsi، عندكم صح في هادشي اللي التصرف ديالكم مزيان، اللي تصرفتوا بحال هكا مزيان. b vous auriez pu m'en informer، كان عليكم ولا كان بامكانكم انكم تعلموني. c كتقول vous venez de prendre une mauvaise décision، خديتوا لي تا واحد القرار خايب. d vous prenez un risque énorme en restant، غادي تخاطروا بزاف الا بقيتوا وانتم غتبقاو بحال هكا. الوغ هنايا بكل بساطه لا ريبونس كوريكت هنايا، لا ريبونس كوريكت هنايا تو سامبلومون سي. حيت ملي كيقول لهم فاش قالوا له بلي راه تيطلبوا لا بيرميسيون باش يخرجوا، تيقول لهم هاد الهضره هاد الهضره كيقصد بها بلي هي بالنسبه له وبالنسبه لاي واحد غيقرا يقول واش هادو حماق ولا شنو، هما داخلين واحد لو بي اللي فيه كلشي كاع الثروات وكلشي فيه وبغاو يخرجوا منه. فهمنا داكشي علاش يقول لهم خديتوا قرار خايب بكل بساطه. غندوزو لا كيسيون كي سوي 7. relevez dans ce texte 4 mots. هنا عاوتاني حطوا 4 en gras باش يبينوا لك سيكو هنا خصك تجبد 4. فهمنا؟ كاين بعض الاشخاص اللي كيفوتوا 4 وهنا كيوقع خطا. طلبوا منك جوج الحوايج بجوج الحوايج، طلب منك وحده 4 ما عمرك تفوت العدد اللي مطلوب منك. علاش؟ حيت الا كان خطا واحد فهداك الشيء اللي جبتي فهنا كاين اشكال. بحال كتقول انت للمصحح انا عطيتك 5 وانت اختار منهم 4 اللي زوينين ولا اللي صح، ما يمكنش هاد الهضره هادي، وبالتالي قدرت تحسب لك الخطا. لا الجواب ديالك كله خطا. الوغ قالوا لك 4 قدرتي تجيب 4 مزيان وما تفوتهمش. هاد 4 الكلمات ولا التعابير يقدروا يكونوا دي مو ولا دي زيكسبرسيون اللي كينتميو لو شون ليكسيكال ديال لا ناتور، كينتميو للحقل الذاتي ديال لا ناتور. شنو هي لا ناتور؟ هي الطبيعه، يعني اي حاجه في الارض، اي حاجه في هذا الكوكب ما تدخلش الانسان في التشكل ديالها ولا في التشكيل ديالها. فهمنا؟ الا رجعنا للنص كاين بزاف الكلمات بحال مونطاني اللي باقي حنا عاقلين عليها، ماشي كاع دار ترجع حتى للنص مزيان. بحال مونطاني الجبال شي حاجه اللي كاينه ولا كتندمي الحقل الدلالي ديال الطبيعه مزيان. مونطاني نزيدو ان اوتر مون ملي قلنا نهر ريفيير، هي حاجه اللي كتعلق بالشون ليكسيكال ديال الطبيعه. الوغ ريفيير نعطيو ان اوتر مون اللي قلنا دي روشي الصخور بحال هكا، حاجه ايضا تتعلق بالطبيعه. لو روشي ملي قلنا اوسي بو ولا بريسيبيس، بو قلنا التراب ولا التربه ولا الغبره الى اخره. بريسيبيس قلنا جرف، هذاك داكشي اللي كيحفر الماء ملي كيهبط من شي جبل ولا هذا مزيان. الوغ نقدروا نكتبوا وحده في هادو باش ما نفوتوش حنا 4. نقدروا نكتبوا تو سامبلومون بو. وواحد الحاجه هنا راه ملي كيطلبوا منكم 4 الحوايج كونوا على يقين بلي كاينين على الاقل 4، راه يقدر يكونوا اكثر من 4. فهمنا؟ باش ما يقلبش الواحد يقول لا راه ما لقيتش، ما يمكنش. ندوزو لا كيسيون 8. alors les montagnes qui entourent mon royaume ont، هادوك الجبال اولا الجبال اللي دايرين اللي كيحيطوا بالمملكه ديالي فيهم 10000 بيي دو هوتور، فيهم 10000 قدم في الارتفاع مزيان. وهنا تيقول لنا كاين الفيغور دو ستيل ريكونيسيفو ا بارتير دو سيغمون. في هذا المقطع هذا سوليني. فهمنا؟ اللي كتقول شي واحد فيه 10000 قدم في الارتفاع. هنا شنو كنلمسو بلي كاينه مبالغه، ماشي غير هنا حتى في كلام واحد اخر في مجموعه من لي بارول اللي قال لو روا بالغ في شي حويجات.
وبينهم هاد الحاجه هادي. الوغ هنا كاينه واحد ليكزاجيراسيون، سي l'hyperbole tout simplement. نجيو هنا نكتبوا hyperbole. كاين اللي كيمشي مع حوايج اخرين وكيجاوب بحاجه اخرى بحال بيرسونيفيكاسيون. علاش تلقى هنا بيي تيقول بيي اللي هو قدم ولا قدم مع لي مونطاني اللي هو جبال. لا ما خصكش تنسى هنا بيي راه ما كنقصدوش به القدم قدم، ولكن كنقصدوا به هنايا هذاك الوحدات ديال القياس، القدم، لي ميل، لي انش، لي متر الى اخره، كلها وحدات ديال القياس. فهمنا؟ وهنا واحد الحاجه اخرى، وملي كنقول 1000 بيي ولا 10000 بيي 10000 قدم، هنايا تقريبا هي 3 كيلومترات 3000 متر. راه كاين بيان سور الجبال اللي فايتين هذا الشيء هذا، ولكن هنا راه كاين اكزاجيراسيون في الكلام ديال هذا السيد هذا. فهمنا؟ ندوزو لا كيسيون 9. Comme l'exprime le roi d'Eldorado au début du 3e paragraphe, كيف تعبر عليها الملك ديال إلدورادو في الفقرة الثالثة. il faut se contenter de peu de choses. خص الواحد يكتفي يقتصر على حويجات قلال، يكتفي غير بشويه dans sa vie pour vivre tranquille، في الحياة ديالو باش انه يعيش بخير ولا باش يعيش tranquille. يقول لك هنايا partagez-vous cette opinion du roi d'Eldorado. واش انت عندك نفس الفكره، كتشارك نفس الفكره؟ justifiez votre réponse en une ou deux phrases. غادي جوستيفي، غتقول لنا ايه ولا لا، انت مع انت ضد، وقلنا واحد جوستيفي لنا بواحد الجمله بسيطه ولا جوج. فهمنا؟ هنايا اش تيوقع بزاف الناس كيكتبوا بزاف، ما تكتبش بزاف، غير شويه وتعبر على الراي ديالك بركه وتاخذ النقطه ديالك بيان سور. فهمنا؟ الوغ اش نقدر نكتبوا هنايا تو سامبلومون؟ نقدر نقول جو سوي داكور افيك لو روا ديلدورادو، جو سوي كونتر، جو سوي افيك. نقدر نقولوا باغ اكزومبل جو بارطاج لوبينيون دو روا. تقدر تقول اي حاجه باش تعبر على لو بوين دو فيو ديالك. الوغ نقدر نكتبوا باغ اكزومبل جو بارطاج. Alors je partage l'opinion du roi de l'Eldorado, ou d'Eldorado directement. مزيان، يلا قلت النص في الجواب، خصني نقول دابا علاش. Parce que ou la car حيت parce que voilà un petit espace là, parce que la tranquillité alors la tranquillité et l'inquiétude sont le fruit هما نتاج او الناتج او لا نتيجه ديال sont le fruit de la satisfaction. امتى الواحد كيكون ترانكيل وكيعيش في لاكيتود، في الهناء وفي الامن وفي الطمانينه بيتو؟ امتى؟ فاش كيكون قنوع، فاش كيكون راضي. alors sont le fruit de la satisfaction. alors نكملوا هاد لا فراز هنا. la satisfaction et du contentement. نديرو un petit point صافي. الا كتبنا بحال هكا كافي، وماشي ضروري تقول انا مع هاد السيد هذا، تقدر تقول انا ضده من حقك، ما كاينش مشكل. ليسونسيال هو تعطينا لا جوستيفيكاسيون. الوغ واصلين دابا لا ديرنيير فراز، كتقول بيتو لا ديرنيير كيسيون. لو روا ديلدورادو سيطون كانت فاش دون لي ديرنيير لين دو تكست، في اخر النص، السطور الاخيره، كيتفاش بهذاك لامور، هذاك الحب اللي داك الحب اللي هذاك الولع ديال هاد لي زوروبيان، ديال الاوروبيين للذهب. فهمنا؟ وقالها في هضرتو. الوغ بونسيفو كو سيت اتيتود دو روا، واش كتظنوا بلي هاد اش اللي كيبان لو روا، واش كيتعلق فقط بلي زوروبيان، كيتعلق فقط بالاوروبيين هما اللي عندهم هاد الاشكال هذا؟ جوستيفي فوتر ريبونس اون اون فراز دو عاوتاني نفس الشيء. مزيان، بين الراي ديالك واش شنو بان لك، واش كتظن بلي هاد المساله كتعلق فقط غير لي زوروبيان؟ اش اللي بيتبين هنا؟ سي بون. تقدر تقول جو سوي او لا جو بونس كو او لا جو فوا كو ولا شي حاجه بحال هكا. تقدر نقولوا تو سامبلومون نو، نجاوبوا لا كيسيون بحال هكا. بونسيفو كيكون عندنا لا فيرسيون سوجي بحال هكا،
يعني la réponse تقدر تكون oui ou la non, et bien sûr il faut qu'on justifie notre réponse. C'est bon? Alors on écrit tout simplement non. Les Européens ne sont pas ماشي هما الوحيدين ne sont pas les seuls ماشي هما الوحيدين اللي معنيين ne sont pas les seuls concernés ne sont pas les seuls concernés علاش كار حيت هاد المسألة هادي لواحد ملي اللي كيكون عنده حب شديد مثلا الذهب والفلوس الى اخره تتسمى هذا راه سي ان فيس ان ديفو هيومان وراه كاين في جميع الناس تقريبا في كل شيء. alors car il s'agit d'un vice, c'est un vice, un défaut humain, car il s'agit d'un vice qu'on trouve partout, تلقاو في أي بلاصة جميع الأماكن chez عند نكملو chez les humains ولا les êtres humains عند الإنسان tout simplement. Attends un point. Alors quand tu as dit la correction ديال l'examen ديالنا نتمنى ان الاجوبه اللي حطينا تكون مفهومه مزيان. بالنسبه للاسئله الاولين يعني من 8 الفوق عندك خصك ضروري تجاوب بنفس الحاجه اللي جاوبين هنايا باش تحسب لك الجواب ديالك صحيح، في حين هنايا في هاد لي كيسيون اللي كتعلق بلا رياكسيون تاكس يعني بالتفاعل ديالك مع النص، فهنا راه كتعبر على افكار يعني داكشي اللي بيتكتب انت حر فيه. ليسونسيال هو انك تجاوب وتجيستيفي، هذا هو المهم. كنتمنى لكم التوفيق.